السلام عليكم، معكم محسن سينا ومرحبا بكم فيديو جديد. 27 hearts beat. بزاف ديال الاخطاء كديرهم انت اولا انت يقدروا يقتلوا الفراخ نتاعك بسببهم الطمع. بزاف نتاع الدراري ولا الدريات كيموتوا لهم لي كوبل ولا انهم كيفقدوا الصحه نتاعهم، مكيبقاش عندهم واحد المناعه قويه، وهذا كيكون السبب نتاعو التزاوج المستمر. وانا ما غاديش نقدر نسكت على هذا الموضوع، ضروري غادي نخرج بواحد الفيديو غادي نقول لك شنو هما الحوايج اللي خاصك. بزاف ديال الدراري اولا بزاف نتاع الدريات يعني كيشدوا لي كوبل كيخدموا بهم العام كامل هما كيزوجوا فيهم باش انهم ينتجوا بهم بزاف اولا يولدوا لهم بزاف تاع المرات، وهكذا بهذا الطمع هذا يعني غتقدر انت تقتل الفريخات تاعك اولا غتفقدهم المناعه وغادي يولي عندهم واحد الصحه اللي هي ماشي شي حاجه. دونك الدراري شوف، الا كنت باغي بزاف تاع الانتاج ماشي دير واحد الكوبله وحده وتفرعها وتخلي عليها الضغط هي العام كامل، لا دير 10 تاع لي كوبل 20 30 اخويا وانتج مع راسك. بصح باش انك تشد كوبل وحده وتعصرها العام كامل هذا لا يرضي الله. اللي خاصكم تعرفوا راه كل حاجه وبالقوانين ديالها والقواعد ديالها. دونك التزاوج الدراري تاع الفراخ راه ما كيكونش العام كامل، التزاوج كيبدا من شهر 2 وشهر 3 و4 و5 و6 ونزيد حتى شهر 7 تاع الشهور، يعني عندك 7 تاع الولدات في العام ولا 6. هذا الشيء كافي للفراخ. دونك من شهر 8 و9 و10 و11 وداك الشيء كامل كيكون عندهم راحه، او الا جاهم غير الريش كيبدلوا الريش ديالهم. تجي تشوف غير في الطبيعه نتاعنا حنا والفراخ نتاع برا راه تشوفهم ما كيتزاوجوش العام كامل وما كيديروش الاعشاش العام كامل، كاين واحد الوقت محدد هو اللي خصك تخدم عليه نتاع. بزاف ديال الدراري كيجي عندي كيقول لي لا حكا راه عندي الكوبله نتاعي شويه ولا كتولد على طول العام ما كتبغيش تريض. دونك انت الفراخ ديالك كيفاش بغيتهم يريضوا المولوده الا ما عزلتش الذكوره بوحدهم والنتايه بوحدهم. خويا منين تفوت لك شهر 7 اولا الثاني تاع شهر 6 غتشد النتايه وغتعزلهم واحد فوليار كبار بوحدهم وغتعزل الذكوره بفوليار بوحدهم. اولا بحال واحد الدري قال لي راه انا النتوه ديالي عزلت عليها الذكر وجات هي وولدت لتحت في القفز. خويا انا كنقول لك خليها تولد تحت في القفز وبلا ما ترد لها العش، حيت راه الكرش نتاعها ضروري غادي يكون باقي فيها البيض، يعني خصها تخوي داك البيض اللي كرشها باش هكذا ترتاح. خليها تولد البيضه الاولى والبيضه الثانيه والثالثه ويقدر الرابعه وغتحبس الراس. خاصكم تعرفوا بلي كاين 4 تاع المراحل، كاين غيار الريش وكاين الراحه وكاين التجهيز وكاين التزاوج. وبهكذا غتكون كسبت خبره وغتكون كسبت الفريخات نتاعك وغادي يكونوا مستعدين باش يخدموا معاك الموسم الجاي. وكان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. ما تنساش دير جيم وسبسكرايب وشي تعليق يكون زوين بحالك وبارطاجي في الجروبات نتاع الديور وبارطاجي مع صحابك والعائله نتاعك. نتشافوا في فيديو جديد.